طلعوا ايش لقيت في الخيمة الصبح؟ سمعين صوته؟ دماغي بده امه. الدبان دوبه يهجم عليه. امه ولداه وسايباه. طب ايش بدي اسوي فيه انا اعمل؟ لا في عندنا دكاترة بيطرية بغزة، ولا عندنا حليب نطعمي بسس، ولا اكل وشرب نطعميهم. فيش حليب واكل للبني ادمين. يمكن ماتت يمكن. في روح ضايل. هاي بتحرك. شايفين؟ بتحرك شوي. وهاي صوت اطلاق النار. لا حجر ولا بشر سلمان ولا بس ولا كلب ولا حمار